Coucou les amis et bienvenue sur ma chaîne YouTube. Alors la vidéo ديال اليوم غادي تكون Q&A. سولتكم داك النهار في one of my stories في Instagram باش تسولوني على vos questions about studying and living in Germany. و فوالا صيفطوا لي a couple. ودابا غادي ندوزو لهاد لي كيسيون غنحاول نجيب عليهم وحده بوحده. كاينين pas mal de questions. So okay, let's just get started. Et figure this out as we go. Alors, la première question اللي طرحت ليا اللي كنشوف هنايا quels sont les critères d'admission. Bon, la question elle est شويه vague. La critère d'admission مش فين بالضبط شنو واش الباشلور ولا الماستر. اللي بغيت نقول هو الا كان الماستر غادي ندير واحد لا فيديو سيباري على لي كريتير دادميسيون لي زيتاب دادميسيون كلشي ونهضر على الماستر باسكو هو هادشي اللي كندير انا دونك هادشي اللي نقدر نهضر عليه. ما نقدرش نهضر على شي حاجه واحده اخرى بحال الباشلور باغ اكزومبل ولا بي اتش دي ولا. Alors, la même personne, si on a un diplôme universitaire français, est-ce que ça sera possible de postuler une université allemande? Je pense que it doesn't matter. ماشي مشكل إن diplôme عندك. Donc évidemment il عندك un diplôme de bachelor ولا licence française ولا L1, L2, M1, M2 شنو ما كان غتقدري تابلاي لهاد زعما تدفعي لهاد الماستر اون الماني باسكو دو توت فاسون هما ما كيشوفوكش زعما منين جايه قبل عادي خص غير يكون عندك ان ديبلوم دو باشلور ولا دو ليسانس قبل ما تدفعي الماستر مي بيان سور كو سي بوسيبل. Une autre question que je peux how can I get a scholarship to Germany? Alors, غير باش نقول لكم بزاف ديال programs في Germany are free, so you do not need to pay tuition. Now, إلا بغيتو scholarship حتى زعما living costs لي كو دو في ديال tous les jours كاين واحد scholarship اللي كنعرفها هي داد DAAD اللي كيمكن لكم تدفعوا ليها وكيعطيوكم une mensualité باش كتقدروا تعيشوا en Allemagne. الوغ لا انا ما دفعتش لهاد سكولرشيب ما عمرني زعما ما شفت لي زيتاب ولا شي حاجه ولكن غادي نخلي لكم لو سيت ويب ديالها تحت في ان ليان في ديسكريبشن بوكس وتقدروا تدخلوا لهاد لو ليان وتشوفوا نتوما في لو سيت براسكم بيان سور يكونوا تماك لي كريتير لي ديلي ديال بور بوستولي وكلشي دونك هي سميتها داد DAAD. Hello, I don't have a question. Oh, okay. I just wanted to say thank you for the great videos and the good vibes. Après, Kain, is there any way to continue the studies in German after the baccalaureate? Of course. Bien sûr, كاين بزاف د المغاربه كيمشيو ديريكتومون باش يديروا لوغ باشلور تما من مورا الباك. اللي خصكم تعرفوا سي كو لا ماجوريتي ديال لي باشلور بروغرام في جيرماني en allemand ماشي en anglais. دونك الا بغيتو تمشيو ديريكتومون مورا الباك يعني باش تقراو فوت ليسونس ولا كومون ابل حنايا هادشي باشلور غادي خصكم تعلموا الالمان ضروري باسكو هي باش كتقراو لا ماجوريتي ديال لي بروغرام. بيرسونيلمون ما عرفتش واش كاين دي بروغرام لي en anglais pour الباشلور. pour الماستر كاين بزاف pour الباشلور je ne pense pas. دونك خصكم تعلموا الالمان مي الا تعلمتوا الالمان bien sûr que c'est possible. Is it enough to speak only English there? Alors, من mon expérience, pour moi, oui, parce que باش مشيت كنت كنهضر زيرو مو بالالمان من غير دانكي بيتي هالو غوتن مورغن غوتن تاغ من غير هادشي ما كنتش كنعرف نقول حتى حاجه كنت كنهضر جوست بالانجلي و زعما عايشه تماك حتى دابا راه ما كنهضرش شي المان خيالي زعما دابا عندي نيفو A1.2 و حتى في الالمانيا عاد بديت كنقرا الالمان دوكو راه يمكن لكم تعجبوا تماك اون انجلي وهي بالحق ديبون ديال فين كاين دي بيتيت فيل فين بيان سور لونجلي ماشي بزاف انجليش فريندلي مي انا بيرسونيلمون جو في مونيك دونك اتس فيري انجليش فريندلي مي ليتل تريك سي كو انا كنعيش في السونتر ديال مونيك كنعيش في واحد السوبربن اريا اي دونك واحد البلاصه سميتها فرايزين سي ان بو بلو بوتي اي تماك سي beaucoup plus dur de تلقى شي زعما de parler anglais ماشي دور بزاف زعما راه كتفاهم مع الناس مي جو الا بغيتي نجاوب ديريكتومون على تا كيسيون وي it is enough مي ايفونتويلمون غير خصك تبدا تعلم لا لونغ لوكال زعما ايفونتويلمون اصلا واخا ما تبغيش راه غادي تعلم بزز منك باسكو كتولفها كتسمعها بارتو زعما او مو باش كتمشي للقهوه ولا شي حاجه راه كتقدر زعما تطلب اللي بغيتي بالالمان ولا لا عندك دوك الاسئله بازيك ديال فين جات هاد الحاجه فوقاش هاد الحاجه راه زعما سو سكري بوسيبل باش تعلم داكشي سور بلاص سي با ماجيك. Alors, another question, is it that good in business studies as much as engineering? Good
question. Alors c'est vrai que bon, en Allemagne, les universités techniques sont excellentes, mais في اليونيفرسيتي فين كنقرا انا du moins كاين بزاف لي بروغرام مانجمنت تكنولوجي فاينانشال انجينيرين اي زعما سي دو بون بروغرام سي دي بون بروغرام اللي فوالا خلاص كاين اليميو سي واحد لوتر يونيفرسيتي في ميونيك اللي هما عندهم دي بروغرام ديال بيزنس ادمنستريشن it's good programs parce que je pense qu'en Allemagne they're not only good in engineering, they're literally really good at everything they do parce que كاع لي بروغرام كيتقراو تماك لي زالمون قليل فين كيمشيو يقراو في بلاصه واحده اخرى دونك فورسيمون اي بروغرام تماك راه كيتعلموا في بلادهم دونك سا دو بون فوالا اوسي كتقول واش از ات فري كما قلت لكم لا ماجوريتي ديال لي بروغرام ار فري باشلور كوم ماستر مي كاين دي ماستر اللي خاصهم تويشن ولا ماجوريتي كيكونوا دي ماستر ديال بيزنس ادمنستريشن ولا مانجمنت هادوك لي ماستر كيكونوا بايون اي لي فري هما لي زونيفرسيتي بوبليك راه ماشي لي زونيفرسيتي بريفي كاين بزاف ديال لي زونيفرسيتي بريفي ديال لي زيكول دو بيزنس بريفي تماك راه كتخلص الفلوس مي از لونغ از نتوما في شي يونيفرسيتي بوبليك راه القرايه فابور واصلا اون المانيا باش كتشوفوا لو كلاسمون ديال لي ميور زونيفرسيتي لو توب 20 كلو سي دي زونيفرسيتي بوبليك donc voilà are we obliged to have a B1 for master's degree even if we're going to study in English alors if you're going to study in English you don't need any level في German ما محتاجه حتى شي German حتى في الفيزا داكشي ما كيطلبوا حتى شي نيفو في الالمان كيمكن لك غير تمشي وتدفع كيطلبوا لك غير language proof ديال لونجلي ماشي ديال الالمان دونك ما محتاجه حتى حاجه can we apply for a second master in Germany after completing one in Morocco? Of course you can, it doesn't matter at all. كلك تدفع الماستر واخا تكون درتي واحد في المغرب bien sûr. Can we study medicine in English and is it mandatory to have a B2 level in Germany though? Alors B2 إلا كنتي تقرا بالانجلي كما قلت راه ما يحتاجوش. Pour médecine par contre, je ne pense pas qu'il y ait des études en anglais ديال médecine, actual médecine. كاين des trucs de pharmacie, هكا des petits trucs de biotechnologie, mais pas médecine. Okay, what do you study? How's life in Germany? Please keep doing videos on YouTube. Okay, what do I study? Alors, my master's is تبعوا معايا a master's of science in sustainable resource management. Donc كنقرا على resources and the sustainable management of resources. In my specialization are environmental economics and policy or renewable resources and technologies. Donc ou climate change ou wildlife and protected area management. Donc en gros كنقرا على tout ce qui est développement durable, tout ce qui est environnement, tout ce qui est énergie renouvelable, énergie verte, économie verte, etc. How's life in Germany? Life in Germany is nice, it's very organized, it's different. Je pense qu'il y a d'autres questions اللي غنضيفهم plus en détail على هذا السؤال. Alors, another one, بكل type de visa مشيتي? Études or immigration? لا كتمشي بستودنت فيزا كتدفع الفيزا كيتسمى فيزا ناسيونال كتدفع ليه وكتعطيك فيزا ناسيونال فيزا ايتوديون وين فوا تماك هو اللي كتستعمل باش تاخذ باش تدفع الريزيدنس بيرميت طون بيرمي دو ريزيدونس وباش فوالا زعما تبقى تما. Are all masters for free after a bachelor or master degree in Morocco? دونك ديجا جاوبت على هذا السؤال. What's any advice you have for Moroccans who want to come study in Germany? And how did you adapt with living in Germany at first? Alors at first c'était un peu dur parce que كيما قلت لكم راه لا كولتور un peu différente الناس شويه مبدلين ماشي احسن ولا زعما ماشي ولا قل غير لا كولتور اي ديفيرونت دونك لا ديناميك ديال ديك لا سوسيتي اي ديفيرونت دونك الناس مبدلين. انا صراحه في الاول ما لقيتش زعما شي صعوبه بزاف باش نتادابتا باسكو جي لامبريسيون كو جو مادابت اسي فاسيلمون فين ما مشيت ولكن سي ما حدو انت كتبقى تما اكثر ما حدو كتبدا تيغيتا من سيغتين شوز بحال لي زيفير تماك فريمون اوريبل كتهبط الشمس مع 4 د العشيه سي غلومي اول ذا تايم ما كنشوفوش الشمس سي واحد لا سوسيتي اللي فريمون بحال هكذايا يعني خصك فريمون ديما تكون تتبع النظام ديما محترم لي ريغل ما يمكنش تدوز من هنا ولا من هنا سي دي جون تري ديريكت لي ما كيدوزوش لك من الجوا من الجهه دونك هاد الحاجات سون ان بو ديفيرونت مي ما كانوش فريمون عندي دي ديفيكولتي بزاف بوغ مادابتي لهاد الحاجات ماي ادفايس للمغاربه هي
باش تمشيو تما خصكم فريمون تنساو انكم زعما داكشي اللي كنديرو في المغرب ديال الروينه والفوضى، ولا زعما كنبغيو نبقاو هكا نسلتو لي غير داكشي، راه ما غيخدمش تماك، ما غاديش يعقلوا عليك. الواحد خصو يكون فريمون منظم و كنقول حاولوا تعلموا شي طلق قبل ما تجيو باسكو غتنفعكم. فوالا ما بروكاز نيسيسيرلي الفوضى ولو فيت كو ديما كيعجبنا نلقاو شي واي اراوند رولز، باسكو تماك راه ما غاديش تخدم هاد الحاجه كاع. و باش تمشيو خصكم ان بو تفتحوا على لا كولتور، وما تسحاب ليكمش انكم غتمشيو تماك وغتلقاو نفس لي ريغل دو كوندويت ولا سوشيال لايف اللي كاينه في المغرب. دوك الناس كيامنوا بحال واحد اخرين، ديك الناس عندهم دوطخ اسبيت لا كولتور اللي حنا ما كاينش في المغرب، اللي عندنا حنا عيب ولا ما عرف شنو تماك. اتس اوكي، ما تحاولوش تطبقوا شي حاجات اللي كاينين في المغرب لديك البلاد، سيروا وحاولوا فو هكا زعما فولي immersed in that culture، وكونوا تري اوفير باش تلقاو بالناس وباش تحلوا شويه فوتر اسبري. دونك فوالا. Hi, I already want to study in Germany, but I heard that it is necessary to be able to talk German. كما قلت لكم عرفتي it's not necessarily, it depends واش كتقراو en anglais ولا en allemand. الا ما كنتوش كتقراو en allemand راه it's not necessary. Can I still apply to free schools or uni knowing that I am an ENCG graduate? Of course, why not? الوغ شنو هما لي زافونتاج، شنو هما اللي ما عجبكش تما، واش الناس ظريفين؟ الناس ظريفين، الناس هيلبفول، فريمون كيعاونوا، الناس منظمه، كلشي منظم، بنادم كيعرف يقول شكرا و زعما واحد السيستم عندهم عاجب. دوك الناس ظريفين، فريمون ظريفين. كاين بزاف ديال ستيريوتايب كيقولوا they're rude, they're not rude, they're just very straightforward. زعما كان شي حاجه ما عاجباش فشنو خصك دير، فشنو كدير، شي حاجه غادي يجي وغادي يقولها لك، وزعما هاد الحاجه هادشي اللي خصو يكون اصلا. دونك فريمون ظريفين وكيعاونوا. لي زافونتاج راه قلت لكم سي ان سيستيم امبيكابل سورتو بوغ حنا البنات. تما كتقدري كتمشي ماشي خايفه من بنادم كيطلع عليك في الزنقه، كتمشي مرتاحه. 2 الصباح 3 الصباح ما كتبقاش تخافي فوق خاصك تاخدي الطاكسي، خاصك تاخدي التران، زعما كتحطي طون انرجي في دوطخ شوز، ماشي غير في دي شوز تفاهات ديال خايف تخرج الزنقه ولا يغريسيوك ولا شي حاجه. بالعكس ما كاين حتى حاجه داكشي. on s'épanouit كنتكونسونطراو اكثر علينا وعلى اوتور دو نو. ان سيستيم امبيكابل، ترانسبورطاسيون امبيكابل، بنادم سيريو، فوالا بنادم ليبر، دي ليبرتي انديفيدوال، عندك الحق تلبس اللي بغيتي، تقول اللي بغيتي، تعطي تي زوبينيون كيف ما بغيتي، دير شنو ما بغيتي، از لونغ از ما كتضرش بالسيستم وما كتخرجش على لي ريغل وعلى لا لوا، راه عندك كاع الليبرتي اللي بغيتي. وهذه واحد الحاجه انا بالنسبه ليا فريمون ديما كانت مهمه. Voilà. I'm willing to pursue my studies in Germany, so any advice for you would be awesome. Donc نتايا غير هادشي كله راه advice. Are Germans really cold and have insane work ethics that's impossible to keep up with? Okay, really cold, and I don't think so. I don't think they're really cold. عاديين، ناس عاديين، زعما كتلقى بدي جون اللي زعما they're not really cold. زعما انا الناس اللي كنعرف كيضحكوا، كينشطوا، عندهم واحد لا كولتور تري فيفونت. فين انا ساكنه لا كولتور ديال كاين بزاف ديال الفيستيفال في الزنقه، ديما كاين نشاط، الناس ظريفين محلولين كيهضروا. ديما كنقول ما عرفتش من الستيريوتيب اللي جاو they're not cold at all. they are just داخلين سوق راسهم، ما كيغوتوش في الزنقه، ماشي غير غاديين كيضحكوا كيهضروا مع تو الموند اوتور. كي واحد الحاجه كتعجبني في المغرب ولكن ما كايناش تماك، it doesn't mean that they're cold, they're not cold. They have insane work ethics, they have good work ethics. ماشي insane, they have work ethics اللي خصها تكون. حنا كتجينا insane حتى حنايا هنايا ما عندنا حتى شي work ethics، هذه المشكله. ما عندنا حتى شي work ethics، يعني باش كتلقى شي work ethics معناتها insane. انا I have a job and I work زعما في multinational ومع التيم my manager is German, full on German team, full on German like company. ماشي insane. عندك خدمتك كتجي كدير في 20 ساعه ديالك، كتخلص كدير خدمتك مزيان، تو لاس با تريني، كدير الوقيته ديالك في الوقيته، ما كتحاولش تسلت بكري ولا تجي معطل ولا تبقى دير داك التخرويض. هادشي اللي كاين زعما it's not crazy and it's so easy to keep up with that. وعاد بالعكس ماشي غير easy to keep up with, but it's really good, it really teaches you a lot of discipline. So yes. Okay, how much do you spend for a month on eating and all the things you need? الوغ دابا بغيت نهضر على واحد الحاجه. باش غتكونوا كتدفعوا الفيزا غادي يطلبوا منكم تبلوكيو واحد لو مونطون ديال الفلوس. هذاك المونطون ديال الفلوس
fait 720 euros par mois pendant عام. Donc le total كتبلوكي واحد 8000 8400 حتى 8600 اورو، ما عقلتش بزاف. كما قلت ديك 720 اورو في الشهر كتبقى يدوز لكم ان فيرمون ديال 720 اورو في الشهر. اي لا سا ديبون ديال بيان سور اين فيل ساكنين، باسكو بحال دابا مونيك سي لا فيل لا بلو شير في الالمان و الكرا فريمون غالي بزاف. دونك الا كنتو ساكنين في سونتر فيل راه غادي تكون شويه غاليه وما غاديش تكفيكم فريمون، غادي يخصكم كثر. واحد حاجه واحده اخرى سي كو بور لي étudiants كنخلصوا واحد لاسيغونس بوبليك اي بار موا سي اسي شير، سي 100 اورو بار 90 اورو بار موا، دونك سي اسي شير. الله اكبر. دونك انا في الاول عشت مزيان ب 720 اورو باسكو فوالا سيتي المونطون اللي كانوا بلوكاو لي مي بارون وكنت كنعيش به. اي كنت كاريه في الاول ب 320 اورو، مي كما قلت لكم انا كنت ساكنه برا من لافيل، دونك كنت كاريه ب 320 اورو. من بعد بديت كنكري، من بعد كريت ب 300 اورو، من بعد دابا انا كاريه ب 250 اورو. اي دونك سي واحد لابارتمون اللي قاسمه مع واحد البنت وحده اخرى، ابارتمون بكوزينه وكلشي، وزعما قريب لمون كومبوس باسكو انا مون كومبوس شويه خارج على السونتر فيل. دوك كنت كنخلص 260 دابا، كنخلص 260 اورو الكرا و 90 اورو لاسيغونس، كتبقى لي واحد 370 اورو للحياه. و سي فوزابل، سي تري فوزابل. في الاول كنت كنسافر بها فريمون زعما ما كناكلش بزاف، دونك انا صافوتي شي حاجه ما كناكلش بزاف، يعني في مي كورس ما كنشريش بزاف. دونك يمكن لكم تعيشوا ب 720 اورو بار موا الا كان الكرا entre 250 euros حتى ل 350 غتعيشوا مزيان. enfin مزيان il faut faire des économies وتحرزوا تزيروا راسكم على دي شوز مي سي بوسيبل. دابا بالنسبه لي انا ليستوغ لي ان بو ديفيرون باسكو دابا كنخدم اي كنتخلص ان بو بلوس، دونك جو سوي ان بو بلوس اليز اي فوالا. دونك 720 اورو حتى 1000 اورو غتعيشوا فريمون كوريكتومون. ابخي فوالا دونك نتوما ديما ديروا في راسكم ان مينيموم ديال 720 اورو بار موا. فوالا دونك في هاد لا فيديو حاولت نجاوب على كلكو كيستيون. في الاول قلت حابه نقدر ندير اون فيديو فين نجاوب على كاع لي كيستيون، مي كانوا فريمون بزاف، دونك هادي سي بارت 1، اعتبروها بارت 1. غندير بارت 2 شي وقيته واحده اخرى نكمل على كاع فو كيستيون، مي فريمون غنجاوب عليهم كاملين. برومي جوغي كراشي. اللي بغيت نقول لكم واحد لا بيتيت موتيفاسيون في الاخر، اللي كيفكر يدفع على شي حاجه ينوض يمشي يدفع، يبدا يدفع بلا عجز، راه سا برون با بوكو طون اي سا اون فو لا بين. راه غير داك الاول اللي صعيب، نوضو و ابلاي وفهمتي جست دو ات ما تبقاوش خايفين ما تبان لكم شي حاجه كبيره ولا امبوسيبل، راه غير كل هذيك الدهشه من بعد راه كتمشي. فوالا I will see you guys my next video. ما عرفتش شنو هي النكست فيديو، دايره بزاف ديال الفيديو اللي فيهم بارت 1 بارت 2 ما بقيتش متبعه. دونك whatever the video is I will see you then.